عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق الجهاد. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والأساتذة الأجلة والحضور الكريم، إن هذا البلد الذي نعيش فيه دولة عريقة التاريخ، مشرقة الحضارة، قديمة الثقافة، تجمع بين الديانات المتعددة والثقافات المتنوعة، كانت تعد طيرا من ذهب منذ القديم. ولكن هذا البلد العزيز عانت اضطهادا مؤلما وعنفا قاسيا عندما تولت عليه الإنجليز مستعمرا، وأجبرت الشعب الهندي على الرسوخ لهم ولسيطرتهم. ولكن كان هناك رجال رفضوا الرسوخ إلا لله والالتزام بالقوانين إلا لرسول الله. هم كانوا علماء الملة الإسلامية وزعماء الأمة الهندية. كان على رأسهم سماحة الشيخ عبد العزيز الدهلوي، الذي يفتى بالجهاد والنضال ضد الاستعمارية ونزع يد الإنجليز الغلابة. فلبى كل واحد من سلفنا الصالح هذا النداء، وبذل جهودا جبارة لتحرير الأراضي الهندية، فشكلوا فصائل عسكرية منفصلة وتشكيلات جهادية، وتقاتلت مع المملكة المتحدة وجيوشها الغاشمة القاهرة. أيها الإخوة في الله، إن هذه الجامعة جلجار حسينية كانت منخرطة في هذه الأحداث الجهادية المباركة. فكان فضيلة الحافظ حسين رحمه الله وفضيلة الشيخ عبد اللطيف الرئيس الأسبق لهذه الجامعة الفخمة المبروكة، فواجه الإنجليز في هذه المنطقة الخصبة، وتم اعتقال لهما مرات عديدة، وعاش أياما شاقة قاسية في سجون الإنجليزية، وأرشد الناس والشعب الهندي إلى المعتقدات الصحية الإسلامية المتوارثة، وحثهما على القتال ضد الإنجليز في هذه المنطقة. أيها الحضور الكريم، إن هذه الجامعة الإسلامية جلجار حسينية أجرارة قدمت إسهامات نبيلة وتضحيات فخمة مباركة في تحرير الهند، وتعاونت مع الشعوب الهندية لتحقيق هذا الهدف الكريم بغض النظر عن المعتقدات والديانات والخلافات الثقافية. أيها الحضور الكريم، فكان فضيلة الشيخ عبد اللطيف رحمه الله واجه الإنجليز بكل معاني القوة الإيمانية الروحية، وأسهم في المجهودات النضالية جما مع العلماء الكبار من هذه المنطقة التي كانت محور الأحداث الجهادية، لأن مديرية ميرठ تجاور العاصمة الهندية دلهي. وأخيرا أيها الإخوة، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرحم سلفنا الصالح ويمطر عليهم شابيب الرحمة والرضوان، وأطلب منكم أن تحتذوا بمثل هؤلاء الرجال الذين لم يرزقوا إلا لله، ورفضوا العبودية والاستعمار، ولم يستسلموا للإضطهادات المؤلمة القاتلة الإنجليزية، وكانوا رجال الحرية والآباء. فأسأل الله هو وجل أن يرزقنا